السلام عليكم. الساعة 12 بالليل وصينا شوربة كراعين، ما نعرف أصلها من فصلها، بس كان لازم أجربها يا أخوان، فخلي نجربها سوية. يلا بسم الله. شوربة كراعين وحاطين بيها باجة، هذا اللحم مالت الباجة حاطين بيها، مو بس كراعين. الشوربة بيضة، خليني اشوفكم اياها. الشوربة بيضة يا اخوان، تشوفونها؟ هذا شنو هاي؟ شوربة الباجة والله ما ادري، خلينا نجربها. يلا بسم الله، نذوق اول شيء الشوربة قبل كل شيء. Ya Murat abi bizi öldürecekler, öldürecekler. حارة تصمت صمت. هذا الاحمر كله فلفل. يبو اليوم ايش راح يصير بينا؟ اول شغله ناقصها حموضه، هم حاطين ليمون، صار عليها ليمون. تمام. هني ايش عندنا بعد يا راجل؟ شوي بهارات، هذا كمون، حط له شويه كمون. حارة يا اخوان حارة، يا ابوي شعوطت يا يمه يا ابوي. سوق على السوق، يا كاتل يا مقتول. اليوم شوربة كراعين حاطين لها نص كيلو طن فلفل. ناكل لحم. اذا اكو احد وراي قاعد يتفرج عليه قولوا لي اي هسه صارت زينه، الليمون كسر عليها. يابو عجيبة، عجبتني. نغمس هاي اول شيء هنا، خلي نصة المرقة. صار بينا حط الشعر ما له والي، شلاق ما ينضاق. اللقمة الثانية راد محضرها. شنو هذا؟ قرقير مو فجر. شنو راح يصير بيك نوي؟ شو راح يصير بيك؟ حط لها شلون؟ راد لي بعد ايد انا. هيجي. انا كوني قدام الكاميرا ما اريد العبها 600. امس هيك حضر القرقير بيدك الثانية، طلقاتك حركاتك بركاتك وراك قبل. راح يجيبون لنا ليمون، نضرب سوق يا ويلي. شلون اشوفكم؟ شوف اللحم مهتري هري، لحم الباكر. اي والله ابي شوك تشكر. ليمون، عصر ليمون، حتى التيشيرت مالتي صار عليه ليمون. يلا كله في سبيل الباكر، ناكل باكر. طبيت الاب الباكر والعامل ما يتحاكى. هسه صارت توب قلوب. طلع عليك، يلا عيني استقر بمكانك. عجيبة يا اخوان، طيبة. بعد واحدة. سبحان الله، هذا الفيديو لا مقرر له ولا حاسب له اي حساب. جيت قعدت طلبت وشغلت الكاميرا. يا اخوان الحكي بيني وبينكم تشعوط تشعوط، بس الشعوط طيب. الحرارة مو هاي الحرارة الغير محتملة بالنسبة للي ياكلون فلفل. طبعا الناس اللي ما تاكل فلفل ما انصحهم بهاي الاكلة لان حارة. بس بعدني ما وصلت المرحلة الحماوة القصوى. هاي انتم من وحدكم راح تعرفون من قرأت تلمح. وعليكم السلام ورحمة الله، يا هلا ويا مرحبا. شوربة كوارع، ولو هي مو شوربة كوارع، شوربة باجة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تشتركون بالصفحة والقناة و like و share إذا عجبكم الفيديو. كان معكم الشيف نوي، واستوى ما يستوي. سوق شوربة كوارع. يا ويلي.